عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني الاعزاء، وعلى بركة الله نبدأ معكم بشرح حلقة جديدة من الكورس الخاص بإعازات اللينكس. طبعا إذا تذكرون في الحلقة السابقة شرحنا موضوع أو الإعاز السودو، وعرفنا ما هو أهمية هذا الإعاز وكيفية استعماله. إن شاء الله في هذه الحلقة راح نبدأ معكم بشرح إعاز جديد، وهو الإعاز كلش مهم اللي هو إعاز النانو. طبعا النانو مثل ما هو موضح وكأنما هو محرر النصوص، يعني أي نقصد كإكزامبل أو مثال عن البرنامج وورد. مثلا في برنامج الوورد تستطيع أنه تعدل النصوص أو تضيف النصوص أو يعني تحرر النصوص كيف ما تريد. إن شاء الله في هذه الحلقة رح نناقش الإعاز نانو. طبعا الإعاز نانو أيضا هو محرر النصوص ويعمل عمل مشابه للبرنامج اللي هو الوورد أوفيس. طبعا في البداية الحاسبة اللي تتعمل عليها لازم تتأكد منها انه هل موجود عليها مثلا هذا المكتب او هذا الإعاز اللي هو نانو. اذا كان موجود، مثلا على سبيل المثال تكتب نانو بهذه الطريقة، شوف بهذه الطريقة تكتب نانو بهذه الطريقة، فإذا ظهر لك هذا محرر الأكواد بهذه الطريقة يعني لديك أو موجود ضمن. أو بطريقة أخرى، مثلا إذا تعمل كنترول إكس أو إكزيت للنانو بهذه الطريقة، كنترول إكس أو إكزيت للنانو. مثلا عندك طريقة أخرى حتى تتأكد أنه هل النانو موجود أم لا، تكتب هنا بهذه الطريقة نانو وماينس ماينس بهذه الطريقة وفيرجن بهذه الطريقة، مثل ما تلاحظ تضغط على انتر ينطيك الإصدار الخاص بالنانو. إذا أعطاك إصدار هذا يعني أنه النانو موجود ضمن هذا الكمبيوتر، يعني هذا دليلين أو إثباتين أنه أو المكتبة نانو مثبتة على هذا الحاسبة. زين، لو فرضنا أنه ما كان عندي هذا التطبيق أو ما كان عندي هذا الإعاز أو هذا المكتبة ما معرفة أو مثبتة داخل هذه الحاسبة، كيف تقدر تثبته؟ هنا تقول apt وماينس جيت بهذه الطريقة، وبعدين انستال بهذه الطريقة، وتكتب اسم المكتبة. اسم المكتبة اشني هو النانو. شوف مثل ما تلاحظ نانو. هسه من اضغط على انتر راح ينطيني ايرور، راح يظهر لي ايرور. هذا الايرور اشني؟ انه اني مو من صلاحياتي يعني استخدم هذا الايعاز. ليش؟ لان اني يوزر وليس ادمنستريشن او مثلا مدير لهذا الحاسبة. فكيف اكتب سودو بهذه الطريقة واي بي تي، وبعدين اكتب ماينس جيت بهذه الطريقة وانستال، وبعدين اسم المكتبة اللي هو نانو بهذه الطريقة. شوف هسه اذا استعمل هذا يقول لك اعطيني الباسورد حتى يثبت انه فعلا اني مدير لهذه الحاسبة ام لا. اقول 1 2 3 4 5 واضغط على انتر. شوف من اضغط على انتر راح يبدي بتنزيل وتثبيت آخر إصدار للنانو. زين، هسه ثبتنا النانو على الحاسبة. زين، كيف نعمل على النانو؟ طبعا بطريقة النانو تقدر تسوي ملف أو تفتح ملف أو أي شيء تقدر تسويه عن طريق النانو. هسه نختار هنا كلير بهذه الطريقة. شوف هسه إذا أجي على الديسكتوب، هنا على الديسكتوب عندي فايل اسمه myinfo1.document. زين، اقدر اشوف المحتوى لهذا الفايل عن طريق النانو واعدل على هذا المحتوى. طبعا هنا تكتب نانو بهذه الطريقة، نانو واسم الفايل. اسم الفايل اشني؟ myinfo1.document بهذه الطريقة. شوف من اضغط على انتر راح يظهر لي الكتابة الموجودة ضمن هذا الفايل. طبعا ما عندي كتابة موجودة ضمن هذا الفايل حاليا، فلو كان عندي كتابة موجودة ضمن هذا الفايل لكان تظهر لي النص الموجود داخل هذا الفايل. زين، كيف اغلق؟ اقول له مثلا كنترول و اكس حتى يغلق هذا الملف. زين، هسه كيف اسوي لي ملف جديد او ورقه جديده؟ كانما برنامج وورد تفتحه من جديد ينطيك ورقه فارغه، وفي هذه الورقه الفارغه تكتب الشيء اللي تريده وبعدين تخزنه. تكتب مجرد نانو بهذه الطريقه، شوف هو ينطيك ورقه خاليه، ورقه فارغه. داخل هذه الورقه الفارغه تكتب مثلا، تقدر تكتب النص اللي انت تريده. مثلا نقدر نقول this is مي. طبعا هذا مي خطأ، لكن أنا دا أرتكب هذا الخطأ عن قصد حتى أثبت لك شيء آخر.
مي مثلا first nano file. هذا السطر الأول. أنزل إلى السطر الثاني مثلا أقول this is me first page. هذا الصفحة الأولى. مثلا this is me phone number. هذه الطريقة. شوف number بهذه الطريقة. مثلا اكتب أي رقم بهذه الطريقة واكتب أي رقم. شوف هسه من أنزل سطر كيف أخزن هذا الفايل. طبعا هذا فايل كأنما ورقة فارغة بيضة كتبت فيها نص. هسه أريد ايش أسوي؟ هسه أريد أخزن هذا الملف. كيف أخزنه؟ أجي أختار الرايت أوت. شوف هنا الرايت أوت أو الكنترول أو. شوف أضغط على كنترول أو يقول لي يطلب مني فايل نيم تو رايت، يعني اكتب اسم الملف. مثلا أقول اسمه pp.document. شوف هذه الطريقة .document. هسه خزن لي الملف وين؟ خزن لي الملف على سطح المكتب. ليش؟ لأن أنا مستقر أو مثبت على سطح المكتب. زين هسه من أضغط على كنترول او اكس أو أخرج من هذا الملف، أقدر أو أستطيع أفتح هذا الملف وأشوف النص الموجود به. طبعا عادي أقدر أكتب نانو بهذه الطريقة و pp.document وراح يظهر لي النص الموجود ضمن هذا الملف. زين لو فرضنا قمت بإغلاق الملف من جديد كنترول اكس. مثلا أنا وين هسه مستقر؟ أنا هسه في الديسكتوب ضمن الهوم. بعد الهوم عندي يوزر اسمه نوح، وهذا اليوزر اللي اسمه نوح عنده ملف او فايل اسمه ديسكتوب. شوف هسه انا اقول له ls هذا الملف اللي اسمه pp مثل ما تلاحظ موجود هنا. زين هسه اذا ارجع باك الى الهوم، باك مره اخرى. هسه اني استقرت وين؟ استقرت في الهوم. زين استطيع افتح هذا الملف اللي موجود في الديسكتوب واني وين؟ واني في الهوم. هل استطيع هذا الشيء؟ طبعا بالتاكيد. اقول نانو واكتب الباث ايش هو؟ الهوم. بعد الهوم اللي هو نوح، فولدر اسمه نوح، وبعدين عندي فولدر اخر اسمه ديسكتوب بهذه الطريقه، وبعدين اشني الشارحه او باك سلاش واكتب اسم الملف. اكتب اسم الملف اشني هو pp.document. شوف pp.document بهذه الطريقه. اضغط على انتر. طبعا راح يظهر لي النص. طبعا انا اخطات بالباث، المفروض ما كنت اكتب الديسكتوب لان الفايل موجود ضمن اشني. طبعا اضغط على الاكزيت، اعيد السطر السابق وارجع الى هنا، احذف كل هذا النص. شوف هسه هنا أنا اضغط على الانتر. من اضغط على الانتر يظهر لي النص الموجود ضمن اشني؟ ضمن الفايل اللي اسمه pp. وطبعا الفايل اللي اسمه pp مخزون في اليوزر نوح، واني وين؟ واني في الهوم. يعني تستطيع انك تفتح ملف عن طريق النانو وانت ما مستقر او الماوس ما مستقر في ذاك الدايركتوري او الفايل. زين هسه من افتح النانو طبعا ارجع الى الديسكتوب، اقول له cd هوم و cd نوح. هنا أنا اقول له ls. اشوف هسه البي بي موجود هنا. اقول له نانو pp.document بهذه الطريقه. شوف من افتح هذا الملف عندي عده اختيارات. اول اختيار هو اشني؟ اول اختيار هو الجيت هيلب. من اقول له كنترول سي طبعا راح يظهر لي، راح اقول له كنترول سي. شوف كنترول وجي، العفو كنترول جي، راح يظهر لي الشرح الكامل والمفصل المتعلق بالنانو. طبعا فيه شرح لكل الاعازات اللي شرحناها واللي راح نشرحها ضمن اشني؟ ضمن النانو. زين هسه اقول له كنترول اكزيت. زين اذا استخدم الكنترول والاكس طبعا راح يخرج خارج النانو. شوف هسه طلع او خارج النانو. زين هسه افتح لي نانو من جديد بدون اي فايل. دخلت الى النانو. هسه هنا أنا اريد اختار ريد فايل او افتح فايل فيه نص. اضغط على كنترول وار. هنا أنا يطلب مني اسم الملف. طبعا هنا أنا تقدر تنطيه اسم الملف او الباث مع اسم الملف.
اسم الملف اشني هو pp.document. ايضا بهذه الطريقه ايضا راح يظهر لي النص الموجود ضمن هذا الفايل. زين، عندي شيء اخر هنا هو الوير از. وير از اشني؟ يعني اين هو؟ يعني كانما انت في برنامج الوورد تقول سيرش. السيرش كانما اين هو. مثلا هنا أنا ابحث على اشني؟ ابحث على مثلا كلمة نانو أو بيج ضمن هذا الملف. أقول له pw أو where is. مثلا أبحث عن أشني؟ أبحث عن page. شوف هنا أنا أكتب كلمة page، أكتب هنا أنا كلمة page بهذه الطريقة، أضغط على الانتر. شوف هنا أنا حدد لي كلمة البيج، هنا حدد لي كلمة البيج. زين، بعدها ايش عندي؟ بعدها عندي ريبليس. طبعا السيرش والريبليس موجودين في الوورد، تقدر تشوف تراجعهم كيف عملهم. تقدر هنا تستخدم الكنترول والباك سلاش بهذه الطريقة. يقول لك سيرش تو ريبليس، يعني ابحث حتى اغير. مثلا هنا أنا عندي خطأ، 3 أخطاء موجودة هنا في هذا الفايل، اسمه مثلا هنا مي ومي ومي، هذا كله لازم يكون ماي. فأقول له ابحث لي عن مي. إذا ضغطت على انتر يقول لي replace with، يعني راح تبدل مي ويا أشني؟ راح تبدل ويا الماي بهذه الطريقة. شوف هنا أنا يقول لي أنا شفت عدة كلمات بها مي. هنا أنا إذا أقول له يس راح يغير لي هاي الكلمة بوحدها. إذا أقول له أي راح يبدل كل الكلمات. إذا أقول له نو ما راح يبدل ولا واحدة. إذا أقول له كانسل راح يخرج من الريبليس. زين، أقول له يس حرف واي بهذه الطريقة. أقول له يس. شوف هنا أقول له يس وأضغط على الانتر. شوف بهذه الطريقة أقول له كنترول واي. شوف هنا أنا بدل لي كل الكلمات، بدل لي كل الكلمات. فإذا اختاريت يس راح يبدل وحدة، وإذا اختاريت أي راح يبدل كلهم، وحسب الطريقة اللي أنت تريده. زين، بعدها بعد الريبليس عندي شيء آخر اللي هو الكات. شوف هسه من أضغط على كنترول كي، أضغط على كنترول كي، شوف مثل ما تلاحظ عمل لي كات لي سطر كامل. عمل لي كات لي سطر كامل. ليش؟ لأن كنت محدد سطر. زين، كيف راح أخلي مثلا عملية بيس أو لصق لهذا النص الموجود ضمن الماوس؟ الآن أقول له كنترول ويو، طبعا راح يعمل لي لصق. هذا هو الكنترول كي يعني كات، وكنترول يو يعني بيست. زين، عندي مثلا عدة ملفات أخرى، مثلا justify. شوف هسه هنا أنا إذا أقول له كنترول جي، شوف هنا أنا كنترول جي، شوف عمل لي justify للفايل، يعني حذف لي كل الأشني، حذف لي كل النيو لاين، وعمل لي كأنما باراجراف واحد. وهذا الباراجراف ايش سوالي؟ هذا الباراجراف سوالي وكأنما اشني؟ وكأنما باراجراف واحد، وعمل لي justify. زين، هسه هنا أنا إذا أرجع مثلا هنا أنا أقول له خلي هذا يبدي لي من سطر، مثلا this is my phone، مثلا أقول له نزل لي سطر، وهذه الطريقة أيضا مثلا هنا أنا أيضا نزل لي سطر. زين، هسه كيف أقدر أتحول بين الكلمات والأسطر ضمن هذا الملف؟ عن طريق الكيبورد. شوف أنا إذا أقول له كنترول اف يعني اشني؟ يعني ارجع لي حرف واحد. شوف كنترول اف، شوف قدم لي حرف واحد. زين، كنترول بي باك حرف واحد. شوف كنترول بي باك حرف واحد، وهنا أنا فورورد حرف واحد. تمام، هذا بالنسبة للأحرف. زين، كيف أقول له تقدم لي كلمة واحدة؟ قدم مثلا يعني ارجع لي للخلف مثلا كلمة واحدة. شوف كنترول سبيس، شوف كلمة كلمة، ده يمشي كلمة كلمة. تمام. زين، كيف أقول له رجعني إلى السطر السابق؟ رجعني إلى السطر السابق، أقول له كنترول بي. شوف هسه يرجع لي إلى السطر السابق. زين، كيف أقول له السطر الأسفل أو الأدنى؟ أقول له كنترول إن بهذه الطريقة. زين، عندي مسألة أخرى، من أريد أتحول من هاي الصفحة إلى الصفحة التالية. طبعا الملف الوورد دائما يتكون على الأغلب يتكون من عدة صفحات. إذا أريد أنه يتقدم لي إلى الصفحة الثانية أقول له كنترول في. كنترول في راح يقدم لي إلى الصفحة التالية. زين، هسه ما عندي صفحة تالية، ما أقدر أنفذ هذا الياس. وكذلك الكنترول أي يعني كنترول واي راح يرجع لي إلى الصفحة السابقة.
وكذلك عند ما اريد مثلا ارجع الى بدايه السطر اعمل له كنترول اي. شوف هنا مثلا لو فرضنا اني هنا في منتصف هذا السطر اقول له كنترول اي، شوف رجعني الى بدايه السطر. زين اذا اريد انه يرجعني او يقدم لي الى بدايه يعني نهايه السطر العفو اقول له كنترول اي، شوف نقلني الى نهايه السطر. زين بالنسبه للتحديد، التحديد هو الكنترول او الالت اي. شوف هنا اذا تستخدم الت واي هنا يقول يعني يطلب منك التحديد. هنا تقدر تحدد النص بكيفك. شوف هنا تقدر تحدد النص بكيفك، مثلا تريد تعمل له كوبي او بيست او عن طريق الكيبورد تقدر تستخدم الالت زائدا 6 يعني حتى يقدم لك بالتحديد، والالت ماينس 6 حتى مثلا يرجعك بالتحديد او السلكشن. هذا ما يخص هذه الاعازات. زين عنده شيء اخر هنا هو التو سبيل. زين التو سبيل اشني؟ اذا تذكرون في برنامج الوورد عندما اكتب كلمه خاطئه، كلمه مثلا عربيه او انجليزيه بصوره خاطئه، هذا البرنامج الوورد ايش يسوي لي؟ يحدد لي الكلمات بها اخطاء باشني؟ باللون الاحمر، باللون الاحمر. فهنا أنا عندي ايضا نفس الفكره. هذه الجو تو سبيلينج طبعا اذا كان الجو تو سبيلينج مثبت عندك تقدر تراجع النصوص فيها اخطاء ام ما بها اخطاء. شوف هنا تقدر مثلا تضغط على كنترول وتي. شوف هنا يقول لك ايرور انفوكينج سبيل، يعني خطا في استدعاء السبيل. ليش؟ لان مكتبه السبيل ما معرفه عندي. فكيف اعرف هذه المكتبه؟ كيف اعرف مكتبه السبيل؟ شوف هنا انا اضغط على كنترول اكس، يعني اخرج من هذا الملف اقول له مثلا يس خليه يخزن لي مو مشكله. وهنا صار عندي سيف اس مثلا اقول له اسمه bb.document واحذف يعني اخزن الملف. زين كيف اعرف المكتبه الخاصه بالسبيلنج؟ تقول له سودو بهذه الطريقه، سودو و اي بي تي اي هنا راح يبدي يثبت لي الباكج الخاصه باشني؟ الباكج الخاصه بالانستال. راح يبدي ينصب لي الباكج الخاصه بالانستال. هنا أنا يقول لي يس اور نو، اقول له يس واضغط على الانتر. شوف هنا راح يبدا بتنصيب الباكج الخاصه بالاشني؟ الباكج الخاصه ب السبيلنج. فهنا انا راح اوقف الفيديو قليلا حتى يكتمل هذا الباكج، من يكتمل هذا الباكج راح نبدي معكم ونفهم شلون نقدر نكمل هذا الباكج. فاذا تلاحظون الان تم تنصيب المكتبه الخاصه بالسبيلنج. مثلا اقول هنا أنا كلير حتى يمسح لي الشاشه بالكامل. هنا أنا اقول له كلير واضغط على الانتر. هنا أنا اقول نانو افتح لي اسم الملف اللي هو كان pp.document، وهنا أنا ظهر لي هذا النص. هنا أنا أجي عمدا أو عن القصد مثلا أسوي بعض الأخطاء ضمن هذا النص. مثلا نيو، مثلا كلمة نيو كتبناها بهذه الطريقة، أو مثلا فايل أو بهذه الطريقة أيضا. زين هسه إذا استدعي المكتبة الخاصة بالسبيلينج أقول له كنترول بي. هسه يقول لي الفايل كلمة، الفيل كلمة خاطئة، يقول تصحح لها. مثلا اضغط على انتر. شوف النانو هم بها كلمة خطأ، طبعا نانو هي اسم الملف فما يتعرف عليها، والنيو ايضا بها خطأ. زين هذه الكلمات مثلا كيف راح اغيرها؟ انت راح تغيرها او تراجع انه هذه الكلمات بها اخطاء. هذا كل ما يخص النانو شرحناه في هذه الحلقة. ان شاء الله في الحلقة القادمة راح نشرح موضوع آخر وموضوع أهم من هذا.